رباب فارس معانا على التليفون. استاذه رباب ازيك؟ اهلا يا جابر، اخبارك ايه؟ الحمد لله تمام. ما تقولي لي انت جبت الفيروس ده منين؟ هو انا كنت كلمت مصدر موثوق طبي موثوق فيه جدا يعني داخل المركز الطبي العالمي. طبعا امبارح اول ما سمعت الاشاعه اللي هم قالوا عليها دي، في اشاعه حصلت ان مبارك توفى اكلينيكيا وكده. انا حبيت طبعا اتاكد من المعلومه ديت، فكلمت المصدر دوت وتاكدت فعلا ان هو جاله فيروس اخر الاسبوع تقريبا كده على يوم الخميس مساء يعني. مساء يوم الخميس. تمام. وقال لي ان الفيروس دوت جاله نتيجه نقص في المناعه بسبب الورم اللي عنده في الكبد. فادى ان هو دلوقتي بيتعالج بعلاج اسمه الانترفيريون. تمام تمام. بس فعشان كده يعني انا خدت المعلومه بقى انترفيون ده بتاع الفيروس سي مش كده؟ بتاع الفيروس سي. هو قال لي هو دلوقتي بيتعالج يعني هو عنده فيروس سي هو دلوقتي؟ هو للاسف انا ما استفسرتش على نقطه ايه هي نوع الفيروس، بس هو قال لي ان الفيروس دوت جاله نتيجه نقص في المناعه الخاص بموضوع الكبد، تورم الكبد دوت. وان هو تحت علاج الانترفيريون، وحتى بيحطوا له العلاج بتاعه عن طريق المحاليل الطبيه يعني. يعني حالته النفسيه سيئه جدا بسبب كمان في ما سمع اللي حصل للقذافي، اتاثر نفسيا جدا. وقال لي ان هو المشكله ان هو كل ما بيعالجوا جزء فيه بتحصل مشاكل في جزء تاني، وان هو الخلايا فيه ان دوت بعد كده هيؤدي ان خلايا المخ ممكن تحصل لها ضمور وتتوقف. هو يعني انا اشكرك طبعا لاجتهادك على هذا الخبر، وكنت اتمنى لو في طبيب يعلق على هذا الخبر، ويعلق على هل ممكن فعلا، لانه احنا انت عارف يا رباب احنا كتبنا قبل كده، زملاء كتير كتبوا قبل كده على الحاله الصحيه لمبارك ده قبل الحكم او قبل القفص. فلما فوجئنا انه دخل مبارك القفص فوجئنا انه صحته كويسه، وكنا دايما بنتكلم كلام كتير عن حالته الصحيه. لكن انا الحقيقه اشكرك على انك خدت منحى تاني خالص عن الناس كلها، انت خدتي شائعه وحبيتي تتاكدي منها، فاشكرك شكر جزيل عليها الحقيقه.